Salam alaikum. Bonsoir mesdames, bonsoir messieurs. Enfin, bonsoir mesdames surtout. Ah, attendez, je vais tourner la cam. Alors, elle est où? C'est là. Bon, c'est parfait. On va faire ça comme ça. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, جنون يطلعوا في النهار. Salam alaikum البنات, شخباركم لاباس عليكم؟ هانيين صحة لاباس. Salut les filles, j'espère que vous allez bien. Salam Latifa. Salam Arij. Salam Fatima الزهراء. GH. كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. انا الحمد لله بما اننا كنوضوا كنصبحوا فايقين دوك ندير الدنيا وما فيها. سلام لالا ريختك لطيفه. J'espère que vous allez bien. À partir du moment où on se réveille le matin, donc c'est ça le plus important. Voilà. اليوم عندي لكم واحد الوصفه باش نقول لكم هائله، وهاد الوصفه ماشي ديالي. هاد الوصفه راه ماشي المقادير ديالي، المقادير ديال مدام ايمان. مدام ايمان من اونجي. فرانشمون سي اون تري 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 بون كوزينيير، طباخه ماهره هائله جدا جدا. فوالا، وعطاتني هاد لا غوسيت لانكم عارفيني انا لا اول مره كندير كنعمل. لا سمحوا لي نعاود من الاول. انا اول مره كنعمل لايف في هذا الجروب. مرحبا بيا عندكم، واخا ما تقولش مرحبا راني دخلت، يعني ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله ما فيها نفس. المهم ما علينا، كنتو تعذبوني ما راه ما توصلنيش. بون فوالا، بغيت نعمل لكم واحد لا غوسيت ديال صاحبتي في لاباج ديالي هنايا عندكم هنايا في الجروب. شي ولا لاباج ديالي كنتمنى انني نكون في المستوى. الله يبارك فيك يا لطيفه. كنتمنى اني نكون في المستوى ديالكم. هو بلا ديال شلوح ديال المغرب غزال ما شاء الله، اللي حتى هو دخلت عليه واحد لا غوفيزيت. جو لو غوفيزيتي داكور، حتى هو ما قلتوش، لان الا اللي بالنسبه لي كيعرفوني انا ميمه لافاسيه اللي كان غوفيزيتي تو لي بلا ماروكان. فوالا، جو سوي تريتور اون فرانس، كنطيب طباخه في فرنسا، كنطيب حتى القلوبات كنطيبهم. بديت بقلب الراجلي الحمد لله، جبته في السله. قال لي ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله، كملوا من عندكم. ما علينا. سالو اسماء. Salut. Bon bah voilà, voilà, je vous préviens, en fait ce live je vais le mettre sur ma page YouTube parce qu'en fait je vais préparer le plat, d'accord, puisque j'ai beaucoup de travail après. Je prépare le plat, ensuite غادي نديرو في ma chaîne YouTube غادي تشوفوا la fin une autre vidéo ديال le plat qui غادي يطلع. واش فهمتوا شي حاجه ولا اسكو vous avez compris quelque chose؟ انا والله ما فهمت والو، كنهضر وما فاهمه والو. اللي فهمت حاجه عطيني دقه. سلام اسماء، صارت كاسيطه. تماني ما فيهاش نهضر بزاف هاد النهار. Je trouve que je parle pas beaucoup aujourd'hui. Je suis pas trop bavarde. T'attends depuis tout à l'heure. Oui اختي، يلا جبت ولدي من الدراسه، يلا وجدت لا ميزون بلاص باش نعمل لكم اللايف زعما في المستوى كي كنعمل على الكليان ديالي. وتبارك الله نتوما ماشي ديال تكرفيس نتوما، ويعني الحمد لله يخلي لي القلوبه. ميرسي بوكو. سالو ليليا، ما كنعرفكش مي السلام عليكم. الله يبارك فيك حبيبه ديالي. بون بسم الله على بركه الله. باش ما نطولش عليكم، ما يكونش اللايف في اليوتيوب طويل والناس تقلق وما تفرجش فيا وما تابونيش. كنعرض عليكم بعدا جو زانفيت تمشيو لماشين يوتيوب ميمه لافاسيه، داكور، وتعملوا جيم وابوني باش تتابعوا معايا. لان ان شاء الله من ابارتيغ دو ديمونش بروشان نبقى نعمل لي لايف ديالي، وكاع المواصفات ولي غوسيت نبقى نعملهم في اليوتيوب نيشان. يعني فيسبوك غادي دابا شويه غنميك عليه، دونك تبعوني اليوتيوب. والف مرحبا. وفوالا، j'aime pas le bavardage. Bah écoute, si t'aimes pas le bavardage, bah tu me bloques, tu t'en vas, tu regardes pas mon live ma chérie. Ciao. Alors اسماء، عريج ما كيحملهاش، ما كتبغيش الهضره بزاف. ملي ما كتبغيش الهضره حبيبه ديالي بزاف سيري بحالك، علاش كتفرجي فيا وكتضيعي وقتك الزين ديالي؟ حنا انا كنهضروا حبيبه ديالي، كنهضروا كنطيبوا كنطبخوا كلشي كنعملوه. ما علينا. لطيفه الف مرحبا بك، طلعي عندي الا بغيتي. مرحبا، يحصل لي الشرف. سالو حنان، السلام عليكم. بون اليوم كنقدم لكم، غادي ندوز لكم لي زانغرينيون نبداوهم. ايوا شنو بقات كفيا الهضره بزاف، هي البافارداج بزاف. ما غرون تي با انفي دو مو ريغاردي، bah tu décroches, tu dégages, je sais pas, tu me regardes pas, voilà c'est tout. ما تشوفيش فيا الا ما عجبتكش، علاش كتفرجي فيا؟ ما فهمتش سبحان الله. المهم ما علينا، انا نيط على الدم. فوالا، الف مرحبا بلا لطيفه على الطعم. الف مرحبا. نوريكم لا غوسيت اللي عندي معكم اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوالا، aujourd'hui ان شاء الله غنديرو طاجين شلح. فوالا، نحتاجو الطاجين. السلام عليكم البنات. السلام عليكم. السلام عليكم لالا. السلام عليكم لالا. اخبارك حبيبه ديالي؟ لاباس الحمد لله، بارك الله فيك. ميرسي بوكو. لا اختي.
ميرسي بوكو. غادي نعمل لهم لا بريزونطاسيون. فوالا كنحتاجوا الطاجين. انا كنطيب غير بالطاجين. انا الطاجين مزيان للصحه جدا جدا. بطاطا العاديه فوالا مقطعها كسنان في طوال. لا داند مقطعها كايمانسي. لا داند فوالا رقيقه. كنحتاجو البصله مقطعها هكا بحال التفايه فوالا مقطعه مشلضه. اسمحوا لي مع العربيه بعض الخطات عندي معوجه ولكن ماشي مشكل. لا وهذه ماشي بطاطا مشكل، الحلوه. اهم وصلت الفكره. فوالا هذه بطاطا الحلوه. انا نشرح لكم حتى او فرونسي باسكو فوالا يا دي جون كي كومبرين با لاراب. فوالا بطاطا الحلوه والزبيب، سكنجبير، الخرقوم، شعره ديال هذاك السافرون داكا زعفران، الملحه، القرفه، زيت العود والقزبر. Voilà. Alors, je vous propose les ingrédients pour ce tagine qui vient, tagine berbère, que je revisite bien entendu d'une amie, voilà, qui se trouve ici, vraiment extraordinaire. Alors, on aura besoin pour ce tagine, en fait, du gingembre, du safran, le vrai safran, curcuma, du sel, de la cannelle, huile de table et de la coriandre fraîche, de raisins secs, de pommes de terre douce qui vient du Brésil. Vous pouvez aussi la ramener du Maroc, hein, elle est pas mal non plus, la marocaine. Bon, bref. Alors, des oignons hachés, émincés de volaille, voilà, et de la pomme de terre. Et on aura besoin de tagine pour ça. Et on aura besoin certes de ma tranche pour cuisiner ça. Voilà البنات، كنتمنى انكم تقبلوا عليا وكنتمنى انني نكون في المستوى معكم. وسمحوا لي الا تقلقت قبيله ديك السيده اللي كتبت لي فيها الهضره بزاف جو لاميرد اي بو ديجاجي. فوالا سمحوا لي انا تقلقت شويه لان علاش داخله اني انا كنهضر بزاف اللي ما عجبتهاش. علاش هي داخله لطيفه هذه اللي ما عجبتهاش علاش داخله. ايوا كل واحد والذوق ديالو، اللي ما عجبوش شي حاجه يخرج. فوالا الف مرحبا. الف مرحبا يخرجوا. ما علينا. سمحوا لي البنات غادي نبدا لكم الطاجين. ومرحبا بكم وسمحوا لي بزاف الا كنت كنهضر بالزربه. وسمحوا لي حقاش غير مزروبه شي شويش وعندي يعني عندي هكا بحالكم هكا تماره والوليدات. كل واحد والظروف ديالو، كل واحد وهذا ديالو، سي نورمال. ولو يدي بوحديتها. ولكن انا بغيت نفرق معكم هاد لاغوسيت اللي من بعد نعملها في اليوتيوب. والبنات ما تشوفوش لافان لان لافان عيطيب. انا نعمل لكم فيديو صغيره عاد تكون في اليوتيوب تفرجوا فيها في الليل ان شاء الله. في الليل نعملها في لاشين ديالي في يوتيوب ميمه نفسيه. فوالا بون بسم الله على بركه الله غادي نبداو. السلام عليكم البنات كاملين. فوالا فوالا بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نجيو لهنايا للكاز. جنات قالت لك منين انت يا اختي؟ انا فاسيه. Voilà, comme ça, mon chéri. Merci. Alors, on allume le gaz. إذا عندكم شي أسئلة. فوالا نقصوا على الطاجين. أنا كنطيب غير في الطاجين. مزيان طياب صحي. فوالا لأنه طياب صحي. فوالا بسم الله على بركة الله. كنبداو بالبصلة كنعملوها في الطاجين. نزيد فيه شوية سينو غادي نباتو هنا. السلام عليكم فاطمه الزهراء والسلام عليكم ياسمين. انا شلحه. فوالا كنعملو لي زونيون هكا بصله داكور. كنهزو لها. كتشوفوني مزيان؟ تنشوف الصوره واضحه. كنعملو لها مليحه ان تي بو تسال. كنعملو لها الخرقوم كركوما. جادور سا باسكو سي تري بيان بور لا سونتي. الخرقوم البنات راه مزيان الصحه. اللي عندها حرقه الاعظام دي ميسكل نابورت تشرب غير كاز معلقه ديال الخرقوم. سكينجبير فوالا. ونعملو شويش ديال الويل دو طابل شويه فوالا. انسويت كنخلطو كنديرو غير هاد لي زانغرينيون داكور. داكور. ايوا واش اخبارك لطيفه لاباس عليك؟ الحمد لله والشكر لله. بارك الله فيك اختي. شكرا. فوالا سا في بليزير راكي معايا في اللايف.
والله حتى انا شرف كبير باش نطلع معاك. ميرسي بوكو. كما عارفين البنات، بالنسبه للبنات اللي كيعرفوني، وعايزين نقدم نفسي بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفونيش. انا احلام الغمور، فوالا، من فرنسا، من نورماندي. كنعمل تريتور بالشركه ديالي، فوالا، اللي كتب على ما قد شاء الحال. الله. كنطيب للناس، كنعمل اون فيت لي بلا ماروكان، الماكله المغربيه كلها كنغوفيزيتيها، يعني كندخل في التفصيل وكنبقى ندور، كنبقى نتسارع. كيعاودوا لكم بالعربيه وتما تبقاو غوفيزيتي بالعربيه وتما تبقاو. المهم الفكرة توصل وتكون واضحة، صافي هذا هو الأهم. فوالا. ودابا عرفتي بارك الله شنو. عليك، ما شاء الله عليك. هكا يكونوا العيالات ولا بالك. ميرسي بوكو. فوالا كنحمروا، هانت كنبقاو نديو هاد البصيله. مهم. لا انسويت كناخدو، اكسكوزي موا، كناخدو لا داند. هوب. فوالا كنعرض عليكم انكم تمشيو للقناه ديالي ميمه لافاسيه. القناه ديالي في اليوتيوب فيها بزاف ديال لي لايف، ديال لي غوسيت، فيها الهبال والدبال، فيها حتى لا الهبال. ما شاء الله، واحد القناة زوينة دخلت ليها شفتها، فيها الضحك، فيها الاستفادة، فيها كل شيء مجموع فيها، الحمد لله. هي قناه اللي قال عندي فيها العقل الله يشتقها فيه. قول. والله تدخلي ليها تضحكي، ماشي تقولي بقى صافي غادي ناخذ غير هاد الوصفة ونخرج، بالعكس لا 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 لا، تضحكي انا ما تتلاعبي. كتوصلي. لا انا معايا ما كتوصلي الوصفه حتى كيسكت لك القلب، عاد كتوصلي لها. بس بيان سميت لاشين ديالها ميمة لافاسية. ميمه لافاسيه، لا كتبها لكم، كتبيها لهم لطيفه سيل تو بلي، كتبيها مرحبا. دابا الله يخليك. ميرسي بوكو. ميمه لافاسيه ومرحبا بكم. ما كيف قلت لكم ما توصلوا لوصفاتي سكت لكم القلب، يعني علاش؟ لان فيا تيريري بزاف. فوالا، الله يجعلنا ديما ضاحكين. علاش اجي نقول لكم؟ يقولوا لي علاش انا غادي نعمل هذا اللايف وغنحط لي زانغريديون بقى نتجبد عليكم، يقولوا لي علاش؟ ونلبس احسن لبسه عندي في الماريو ونعمل المكياج ونبقى نتجبد عليكم، يقولوا لي علاش؟ وانا تردج خلي ليكم. البنات كتبتها لكم غلط، جو كخوا كتبتها غلط، البنات يكتبوا لكم مزيانة. انا يزيدوا غير اس، يزيدوا غير اس، بس هي دوز اس. صافي. فوالا لطيفه كتبتيها، وي، وي كتبتي ايكغيك. وي كتبت غلط. ها هي نو وديعة بس هي كتبتها اف صحيح. دوز اس اي يا با ايكغيك. صافي انا اللي كتبتها غلط. ماشي مشكل، اف دوز اس اف دوز اس وقولوا الله اعلم. والمهم قلت لكم البنات، فوالا ميرسي وديعه، ميرسي بوكو. فوالا ولا حشمنا وحنا هكا، وبعد ما خصوش صافي يكون طبيعي نورمال. هذاك الشيء بقى بدا في طبيعته، حنا كلنا خواتات الحمد لله. الحمد لله الحمد لله، لا حشمنا. عرفتي هاد الطاجين البنات كيجي كيحمق. بامكانكم تشوفوا ان شاء الله، غادي نعملو في لاشين ديالي في اليوتيوب. ملي غادي يوجد نعملو فيديو ديال شي 2 مينوت وغادي تشوفوا ان شاء الله. وكنتمنى انه يعجبكم، عملوه لوليداتكم، راه وصحي بزاف. صحي فوالا. بزاف. فوالا. فوالا هي بدات كتحمر. فوالا. بصح وديها عندها داك الشيء غزال، سيرتو واحد لاطاخت غوفيزيتي دارتها زويونه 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 فنه بزاف، غادي نجربها ان شاء الله. طاق ديال زويونه. التفاح. دابا الا بغيتو نعملها لكم في هذا الجروب، نعملها لكم ان هذا شاء الويكاند الله الا علاش بغيتو. لا، بيان سور. الا بغيتو نعملها لكم غدا، لان عندي شي كوموند وغنديرها لكم، نديرها لكم الا بغيتو غدا ان شاء الله اون ديريكت. مرحبا نكونوا في نوريكم. الانتظار. فوالا ان شاء الله مرحبا. كي كنصوبوا الكراميل وكل شيء. دونك فوالا ملي كيبقى يتحمر شويه، ها نتوما ملي كيبقى يتحمر شويه، كنهزو بوم دو تير. كنحطوهم هكا، لان ما تنساوش بان لي بوم دو تير ديال البطاطا الحلوه دغيا كطيب.
دغيا كطيب وكنهزو هاد البطاطا. انا عملتها بامكانك، ماشي ضروري ديريها زيدي هاد البطاطا، انا اللي زدتها. علاش؟ لان ولدي بغاها هادي بطاطا نورمال. فوالا سي بوم دو تير بيو. فوالا كنخشيها لداخل هنايا، خصها الطياب. وهاد الطاجين ما كنديرلوش الماء، كطيب بلا ما الطاجين. بالماء ديالو، بالماء الخضره. نو الماء ديال ماشي الخضره، الماء ديال البصله. عملتها بحال تقطيعه ديال التفايه. داكوغ. داكوغ. فوالا كتدفني بطاطا لداخل. كنخدم يدي لان يدي نقيين، وثانيا كنطيب ليا ماشي الكليان، وتا الكليان كطيب له بيدي، ما عجبوش الحال الواعر. نو بيان سور البنه كاينه في اليدين. وحنا اش نقول لك، حنا مسلمين كنغسلوا يدينا 5 فوا باغ جور، دونك علاش ما با نخدموش بيدينا؟ فوالا كنديرو هكا البنات. من بعد كنشدو القرفه. عرفتوا شنو يد شاده التليفون البنات، ويد كتعمل لي زانغريديون. كنشدو القرفه البنات. نو كنشدو القرفه. ايوا كنحاولوا نشدو القرفه ونعاودو نشدو القرفه. نعاودو نشدو القرفه. ايوا بغات تشد هاد القرفه. فوالا غير كنلبسو شويه من الفوق الطاجين هكا. داكوغ تو سامبلومون. اب فوالا البنات اللي كتفرجوا كلكم بارطاجيو، الله يخليكم بارطاجيو سيل فو بلي. والله الا جات على خاطركم بارطاجيو هاد اللايف، بارطاجيوه كلكم الله يخليكم. راكم تبارك الله بكم 100 الناس كتشوفوا ولا شحال. بارطاجيو. داكوغ. من بعد كنهزو. عرفتي راه كيجي هاد الطاجين كيحمق البنات، كيجي غزال هائل. الطاجين ديالي تو سامبلومون اكسيلون. ابخي كنهزو الزبيب. داكوغ. راه كيجي كيحمق. انسويت كنهزو القزبور فخي غير ربطه تو داكوغ. سامبلومون. الوغ كاين اللي كيعمل الثومه في الطاجين، انا ما كنعملوش الثومه، ماشي يعني ندير له الثومه يجي رائع، مي انا ولدي ما ياكلهاش، دونك ما عملتش الثومه. ما تنساوش تعملوا الثومه كيجي كيحمق. داكوغ. انسويت كتنقسي من البوطه شي شويه باش ما يطرطقش الطاجين. واحد الاخت، وباش واحد الاخت ولادك واش ما تيطرطقلكش الطاجين؟ نو ما كيطرطقش الطاجين البنات. عرفتوا شنو تعملوا له؟ عرفتوا شنو الطاجين؟ داكوغ. عرفتوا شنو الطاجين البنات؟ نعطي طيبوا الخبز في الفران. داكوغ. غادي تهزوا الطاجين وغادي تدهنوه بزيت البلديه وتخشوه. منين تدخلوا الفران خشيوه فيه ديك الطاجين وخليوه في ديك السخونيه اللي كتبرد. ما كترت ومن بعد جمعيه عادي نورمال. هذيك الزيت البلديه كيشربها وكيبس، وجمعيه وحطيه في البلاكار تو سامبلومون. بقاي طيبي به غير انت ما تجهديش عليه مجهد كاع. بالمهل كيتنكل بتنجل وكيجي كتاب زويون. هذاك الشيء اللي كاين. فوالا البنت دونك انسويت شوفوا البنات غنوريكم الطاجين اخر مره، لان من بعد بارطاجيو البنات، بارطاجيو. ومن بعد ان شاء الله من دابا شي ساعتين د المكانه غير ما نسالي واحد لا كوموند عندي. ان شاء الله غادي نعمل فيديو صغيره ديال الطاجين كي كيطلع. نعملها في اليوتيوب في لاشين ديالي واجيو تشوفوها. واذا كان شي كيقولوا انتقادات ان كريتيك كتبوها لي باش نزيد نحسن نفسي. حاجه زوينه كتبوها او لا ابونيو. مرحبا بكم، مرحبا. فوالا الطاجين كيجي هكا. فوالا كيتبقى على المهل. حتى انا دخلوا لعندها لاشين ديالها فريمون واحد لاشين ما تندموش الا دخلتو والله. فوالا ومن بعد كنشدو عليه كنقلو وكنشدو عليه. فوالا باغ كونت نسيت واحد الحاجه، سمحوا لي بزاف نسيتها. ميرسي بور لي كور، كنشكركم. نسيت اللي طالع عليه الفيلم، سمحوا لي بزاف، وهو الزعفران ديال الشعره. داكور. فوالا فين ما حطيتيها سيداتي، فين ما حطيتي لانه غادي يطلق. داكور. سينون الى الهما لصقوا لي شويه هنا، لصقوا لي ريغاردي، لصق لي تزيد شويه ديال زيت العود. فوالا وتخلطي هكا ما يضيع شيء، لان الزعفران بالثمن الله يحسن العوان. فوالا ما شاء الله كيشهي. فوالا عرفتي كي كيجي هائل في ملي كيوجد. ان شاء الله غنوري لكم. فوالا البطاطا عملتها من التحت. ها نتوما شوفوا المرقه كيف عامله. ها المرقه، ها هي الماء، ها الماء. باوي فيها الماء تبارك الله. وي فوالا من بعد الصهد ديالو غادي يطيب فيه وغيطيب على المهل. دابا غنقطع معكم غنقص منه، وان شاء الله الرحمن الرحيم البنات نشد عليه. فوالا
وان شاء الله البنات دابا ان شاء الله شي ساعتين كنكرر الهضره ونعاودها، غتلقاو ان شاء الله في لاشين ديال اليوتيوب ميمه لافاسيه كي كيولي الطاجين وكي كيوجد. فوالا جاي من مدام امين ايمان اللي عطاتني لا غوسيت ودخلت عليها جو لي بيرسوناليزي، لان ضروري نعمل شخصيتي في اي تفصيل بلا ما بيان سور. نعيق بيان سور. فوالا بلا ما نعيق بلا ما نتكرفس على التفصيل، دونك اون جينيرال كنتكرفس عليهم. مي بون درت لا عقلي شويه حاشا. في هذه القضيه. ومرحبا بكم البنات وبارطاجيو، كنتمنى ما كنتش ثقيله على قلبكم. بالعكس. وكنشكر بزاف من هذا اللايف مدام لطيفه اللي راه معايا دابا في اللايف، الله كنشكرها يحفظك، بزاف. شكرا، وان بارك شاء الله الله فيك. قريبا اتونسيون طباخه خطيره، والقناه ديالها راه كتصوب، ان يعني شاء الله. راه في اي لحظه غيجيكم الاشهار ديالها. راني شفت داكشي اللي راني حماقيت ما شاء الله. ان شاء الله، بارك والله الله يسهل فيك اختي. عليا ويسهل امين. عليها ويسهل امين عليكم ويسهل على يا رب ام يا سيدنا بنتي. محمد ولا لا امين. يحشمنا. امين، ونخليك شكرا يا لك فاطمه بزاف. لطيفه، انا غادي نقطع. يلا، بسلامة عليكم وديما البنات، وكنبغيكم بزاف وتهلاو في ريوسكم. فوالا البنات، وكيف غادي نقطع معكم ديما كيف كنقطع ديما بواحد الجمله، وهي لا اله الا الله محمد محمد رسول رسول الله.